السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة دروس مادة l'économie et organisation administrative de l'entreprise. في هذه السيونس غنشوفوا la planification stratégique et plus précisément le diagnostic stratégique. Donc qu'est-ce que c'est que la planification stratégique أو لا بالعربية التخطيط الاستراتيجي. Donc la planification stratégique c'est un processus يعني واحد المسار اللي كتسلكو l'entreprise et par lequel on établit les objectifs. يعني l'entreprise من خلال la planification stratégique كتحاول تحدد les objectifs à atteindre. هادوك les objectifs كيكونوا على المدى البعيد les objectifs à long terme. ملي غتحدد الأهداف راه خصها تحقق هادوك الأهداف من خلال les moyens et les actions. دونك خاصها توفر الوسائل والأفعال باش تحقق هادوك الأهداف. Donc, التخطيط الاستراتيجي أو la planification stratégique, il consiste à fixer des objectifs à long terme et la mise en œuvre des moyens pour atteindre هادوك les objectifs. يعني ستحدد الأهداف على المدى البعيد مع توفير الوسائل والأفعال لتحقيق تلك الأهداف. باش نفهموا la planification stratégique أكثر غنشوفوا واحد لو شيما. دونك لا بلانيفيكاسيون استراتيجيك فيها جوج الابعاد، البعد الاستراتيجي او لو بلان استراتيجيك او المستوى الاستراتيجي اللي فيه كنحددوا الاهداف دونك لي زوبجيكتيف استراتيجيك ا لون تيرم، وفيها ان بلان اوبيراسيونيل الجانب العملي اللي فيه كنحددوا لي مويان او لي مود داكسيون. دونك البعد الاستراتيجي ديال لونتربريز فيه فقط تحديد الاهداف الاستراتيجيه على المدى البعيد. هذوك الاهداف خصهم يتحققوا في ارض الواقع. دونك كندوزو لمرحله لو بلان استراتيجيك اللي فيها لونتربريز كتختار الوسائل والافعال اللي كتمكنها من انها تحقق هذوك الاهداف. ولكن قبل من هاد الشيء هذا لونتربريز خاصها تشخص الحاله الداخليه ديالها والحاله الخارجيه. ملي كنتحدثوا على الحاله الخارجيه ان تشخيص حاله خارجيه كنتحدثوا على لو دياغنوستيك اكسترن، التشخيص الخارجي. اذا التشخيص الخارجي ديال الحاله ديال لونتربريز كيمكننا من اننا نحدوا بما يسمى بلي زوبورتونيتي اي لي ميناس دو لونفيرونمون. اذا لونتربريز كما كنعرفوا راها كتعامل مع un micro-environnement et un macro-environnement. Donc هذا كيشكل هذا الميكرو-environnement والماكرو-environnement كيشكل l'environnement global de l'entreprise، وهذا l'environnement كيأثر على l'entreprise. دونك خصها تحاول تستغل الفرص اللي كيتيحها ليها l'environnement وتتفادى التهديدات اللي كيخلقها لها l'environnement. الفرص يعني les opportunités والتهديدات يعني les menaces. Par exemple, une entreprise qui travaille dans le cadre de la production des tomates par exemple. Donc le mois de Ramadan par exemple, c'est une opportunité بالنسبة لهاد l'entreprise. Par exemple, les entreprises qui sont les bavettes. Donc l'occasion de Covid. Donc c'est une opportunité بالنسبة لهم pour augmenter leur chiffre d'affaires. بالنسبة لي menaces يعني التهديدات. نعطيكم مثال l'entrée d'un nouveau concurrent في المارشي. إلا دخل واحد nouveau concurrent في المارشي دونك هذا كيشكل تهديد لونتربريز وتهديد جاي من l'environnement. دونك هاد المناس خاص لونتربريز تحاول تفاداها. عندنا مثلا l'augmentation ديال لو بري ديال لي ماتيير بروميير. دونك حتى هي سي اون ميناس بالنسبه للونتربريز. دونك بالنسبه للدياغنوستيك اكسترن فيه كنشخصوا الحاله الخارجيه ديال لونتربريز من خلال تحديد لي زوبورتونيتي الفرص ولي ميناس يعني التهديدات ديال لونفيرونمون.
الا كان عندنا ان دياغنوستيك اكسترن اوتوماتيكمون غيكون عندنا ان دياغنوستيك انترن، وهذا لو دياغنوستيك انترن كنشخصوا فيه الحاله الداخليه ديال لونتربريز من خلال تحديد نقاط القوه يعني لي فورس ونقاط الضعف يعني لي فيبليس دو لونتربريز. دونك عندنا ان دياغنوستيك interne et un diagnostic externe. Et un plan stratégique اللي فيه l'entreprise كتحدد الأهداف على المدى البعيد et un plan opérationnel من خلاله l'entreprise كتوفر الوسائل والأفعال من أجل تحقيق هذيك الأهداف. باش نفهموا أكثر هذا le processus de la planification stratégique, on va voir un schéma. Donc هذا le schéma فيه كيبدا بالو دياغنوستيك ستراتيجيك. هذا لو دياغنوستيك ستراتيجيك كيكون على فوا انترن، دونك ان دياغنوستيك انترن اللي من خلال لونتربريز كتحدد لي فورس اي لي فيبليس يعني نقاط القوه ونقاط الضعف، وكيكون او نيفو اكسترن يعني عنده علاقه بالانفيرونمون ومن خلال لونتربريز كتحدد لي زوبورتونيتي يعني الفرص ou les menaces يعني التهديدات. الفرص خاصها تستغل l'entreprise, il faut les saisir, et les menaces qu'il faut les éviter. من بعد ما دير التشخيص الاستراتيجي من غير diagnostic interne et externe خاصها تحدد بما يسمى les objectifs stratégiques à long terme من خلال un plan stratégique. هذا البلان استراتيجيك كيمكن لونتربريز من انها تحدد لي زوبجيكتيف ا لون تيرم او الاهداف على المدى البعيد. هذوك الاهداف خاصهم يتحققوا في ارض الواقع، دونك خاصها تدوز المرحله العمليه من خلال لو بلان اوبيراسيونيل، يعني هنا كنتحدثوا على لا موبيليزاسيون دي مويان اي مود داكسيون ا مويان تيرم. لي زوبجيكتيف كيكونوا ا لون تيرم على المدى البعيد، يعني فوق من 3 سنوات. Le plan opérationnel, on a à la mobilisation des moyens et des modes d'action à moyen terme. À moyen terme, qui peut mener حتى 3 سنين le maximum. من بعد هاد le plan opérationnel اللي غنحددوا فيه les moyens et les modes d'action، هاد les moyens راه كيحتاجوا يعني يعني الجانب المادي، يعني كيحتاجوا لواحد البيدجي واحد الميزانيه. دوك غندوزو le plan budgétaire. Le plan budgétaire, l'entreprise كتحدد فيه les ressources financières à court terme، يعني الموارد المالية باش توفر هذوك الوسائل وهذوك الأفعال. يعني كدوز لمرحلة تحديد الميزانية باش توفر هذوك الوسائل. من بعد ما دير لو بلان بودجيتير، l'entreprise كدوز المرحلة الأخيرة مرحلة لو كونترول استراتيجيك، التقويم الاستراتيجي. هاد المرحله كنشوفوا فيها شنو؟ كنشوفوا فيها هذوك الاهداف اللي حددناهم في لو بلان استراتيجيك واش تحققوا ولا مازال. الا ما تحققوش هذوك الاهداف كنديروا بما يسمى بلا ريترو او بيان ريكتيفيكاسيون، كنعاودوا نرجعوا لو بلان استراتيجيك وكنديروا اعاده تحديد الاهداف الاستراتيجيه. دونك هذا كان هو ان شيما ديال لا بلانيفيكاسيون استراتيجيك اللي فيه واحد المجموعه ديال لي زيتاب. عندنا دياغنوستيك استراتيجيك، بلان استراتيجيك، بلان اوبيراسيونيل، بلان بودجيتير اي لو كونترول استراتيجيك. نشوفوا دابا كيلكو زيليمون ديال دياغنوستيك انترن، بعض الامثله اللي تقدروا تصادفوهم في الامتحان. بالنسبه لي فورس، بعض الامثله ديال لي فورس عندنا la capacité d'innovation, عندنا effet d'expérience, عندنا expertise, offre de qualité, compétences humaines, qualification, le positionnement sur le marché, la compétitivité يعني التنافسية, bonne image de marque, notoriété de l'entreprise. إذا لقيتوا هاد المصطلحات في الدوكيمون عرفوهم راه ce sont les forces de l'entreprise. بالنسبه لي فيبليس، الامثله ديال لي فيبليس عندنا faible capacité financière, faible notoriété, faible image de marque, dépendance aux fournisseurs, taux de rotation du personnel élevé, faible rentabilité, système informatique dépassé. Donc هادو هما les forces et les faiblesses de l'entreprise اللي تقدروا تصادفوهم
au niveau du document اللي غادي يعطيكم في الامتحان. بالنسبه quelques éléments ديال le diagnostic externe. هنا كنتحدثوا على les opportunités et les menaces. بالنسبه les quelques exemples ديال les opportunités عندنا concurrence faible, demande croissante, avantages fiscaux, baisse des prix des matières premières, croissance du secteur d'activité, nombre limité des concurrents, secteur à fort potentiel ou changement favorable du comportement des consommateurs, etc. بالنسبة لي menaces اللي يقدروا يكونوا des menaces أو تهديدات عندنا la faible demande, forte concurrence forte, acharnée, exacerbée. Donc là لقيتوا هاد المصطلحات ce sont les menaces. Multiplicité de l'offre, plusieurs concurrents. عندنا hausse des prix des matières premières. Ou l'environnement instable, turbulent, dynamique, etc. Donc ce sont des menaces et des opportunités اللي تقدروا تصادفوهم في لو دوكيمون اللي كيعطيكم في الامتحان. دونك نشوفوا quelques exemples. دونك هنا عندنا واحد لابليكاسيون هادي واحد لانيكس كيتحدث على لي فيناليتي د لونتربريز. ما فيها باس نعاودوا لي فيناليتي. دونك هنا عطاونا واحد المجموعه ديال لي زاكسيون قال لك حدد لي لا فيناليتي ديال لونتربريز. دونك نقراو لا بروميير proposition. La mise en place d'un dispositif de prévention des accidents de travail. Donc, on a les finalités de l'entreprise, on a des finalités économiques, sociales et sociétales. Économiques, اللي كتهتم اللي كانت يعني كل ما عنده علاقه بلا رونطابيلتي د لونتربريز كنقولوا سي فيناليتي ايكونوميك. كل ما عنده علاقه بلو بيرسونيل د لونتربريز كيتسمى اي فيناليتي سوسيال. وكل ما عنده علاقه بالمجتمع وبالانفيرونمون كيتسمى اي فيناليتي سوسيتال. دونك لا ميز اون بلاس هنا d'un dispositif de prévention des accidents de travail. Donc les accidents de travail ce sont des يعني بعض الاشياء يعني les accidents de travail عندهم علاقه يعني بالبيرسونيل د لونتربريز لان شكون اللي كيقدر يدير لي زاكسيدون دو ترافاي الناس اللي خدامين في لونتربريز. دونك بما انه عنده علاقه يعني بالبيرسونيل د لونتربريز دونك هنا كنتحدثوا على لا فيناليتي سوسيال. Renforcement de son position stratégique en développement de nouveaux points de vente. L'entreprise هنا غدير واحد المجموعه ديال نقاط البيع الجديده باش تغونفورسي لا بوزيسيون ديالها سور لو مارشي. دونك هذا عنده علاقه بالاوغمونطاسيون دو لا رونطابيليتي دو لونتربريز. دونك هنا كنتحدثوا على لا فيناليتي ايكونوميك. Troisième action, organisation d'une opération de collecte des déchets sur les plages de Rabat, Casablanca, Tanger et Nador. Donc هنا ملي كنتحدثوا على les déchets sur les plages دونك هنا كنتحدثوا على l'environnement. دونك هنايا c'est une finalité sociétale. ندوزو لو دياغنوستيك اكسترن. هاد لانيكس هذا كيتحدث على الدياغنوستيك اكسترن ويعطيك واحد المجموعه ديال لي زاكسيون قال لك حدد ليا واش اون اوبورتونيتي ولا اون موناس. نشوفوا الاولى hausse du pouvoir d'achat induisant un changement du mode de vie des Marocains. Donc la hausse du pouvoir d'achat ولا ارتفاع القدره الشرائيه واش اون اوبورتونيتي ولا اون موناس بالنسبه للونتربريز. دونك سي اون اوبورتونيتي لان لا دوموند ديالهم غترتفع على هذوك لي برودوي ديال لونتربريز. دونك هذا كيشكل سي اون اوبورتونيتي دو لونتربريز. Faiblesse du système logistique et de transport du secteur induisant la multiplication des intermédiaires. Donc faiblesse du système logistique ديال الترونسبور ديال القطاع اللي كتخدم فيه لونتربريز. دونك هذا باينه راه كيشكل اون موناس بالنسبه للونتربريز. Émergence des sites de vente en ligne. دونك لا بيلفي كنعرفوا انها واحد لونتربريز اللي كتبيع وكتشري في الواقع ولكن الظهور ديال لي سيت انترنت راه كيشكل اون موناس بالنسبه لهاد لونتربريز. يعني الناس ولات كتبيع وتشري غير باغ انترنت. دونك هذه سي اون موناس بالنسبه لا بيلفي. عندنا كونكورونس ديلويال منافسه غير شريفه ديال القطاع انفورميل او القطاع الغير مهيكل. هنا كيتحدثوا على التهريب لا كونترباند. دونك كونكورونس ديلويال فيما تسمع كونكورونس ديلويال عرفها راه سي اون موناس. دونك كان هذا يعني واحد المجموعه ديال لي زاكسيون بالنسبه لو دياغنوستيك اكسترن. دونك هذا كان تعطى في واحد الامتحان وطني ما عرفتش واش 2017 ولا 2018. دونك هادو مقتطفات من الامتحان الوطني. الوغ هاد لا فيديو هادي كنتمناو انها تكون يعني كانت عليكم بالاستفاده.
الى عجبتكم ما تنساوش تبارطاجيوها افيك فو زامي اي فو كاماراد. اللي ما اشتركش معنا في القناه يحاول يشترك معنا باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.